Salam alaikum, Inch'Allah, on va un exercice les ensembles. Première année baccalauréat, sciences mathématiques. Faites l'exercice, fait juge les questions. Première question, quel que soit AB, les ensembles, parties des ensembles de E, l'ensemble des parties de E, il y a l'insertion l'intersection entre A et B est égale à l'intersection. Si l'intersection de A et B est égale à la réunion entre A et B, ce qui implique que les A كتساوي B. Voilà, exige باللي خصنا نريبونديو par contraposé. كاينه دو مانيير ديريكت ولكن في لا كيسيون قال لك باش نريديجيو contraposé. اشنو contraposé؟ contraposé هي الا كان عندي contraposé قلنا contraposé si maintenant insertion P ce qui implique Q, donc contraposé ديالها شنو هي ديال contraposé ديالها هذه هي le nom de Q ce qui implique le nom de P. Voilà, راك بغينا نبين هذه وسيتي باش نبين le nom de Q ce qui implique le nom de P. Voilà, هنا غندوز دابا لا نخليكم تفكروا في هاد لا كيسيون ونرجعوا لا كوريكسيون. فوالا نكومونسيو لا كوريكسيون. قلنا اش بغينا نبينو باغ كونترابوزي. عندي باش شنو هي باغ كونترابوزي قلنا غنحط اشنو خصني نبين خصني نبين ا ديفيرون بي لو نون ديال كي سكي امبليك لو نون ديال بي. وشنو هو لو نون ديال بي؟ هو لو نون ديال هادي. لو نون ديال هادي سكي امبليك كو ا l'intersection entre A et B différent à la réunion entre A et B. Voilà, عندي هذه خصني نلقى هذه. Donc voilà, شنو هي A عندي؟ supposons que باش نلقى هذه خصني نسيبوزي هذه راه elle est vraie. Donc supposons que A différent à P. Alors A différent à P. شنو كيعني A différent à P؟ راه غتكون عندي A و B ما عمرهم كيتساواو. اشنو كاين ليا؟ il existe alors il existe un élément X. هاد X هذا فين غيكون في A نحيد منه B. فوالا، دونك ضروري بما ان A ديفيرون B ضروري غنلقى واحد ليليمون اللي هو كاين في A وما كاينش في B، ولا نقدر نلقاه كاين في B وما كاينش في A. دونك X كاين في A et X n'appartient pas à B. دونك عندي هاد لو X هذا كاين في A وما كاينش في B. دونك alors bien donc puisque قلنا هاد X راه كاين في A وما كاينش في B اذا جامي غيكون ليا في l'intersection. دونك X جامي غيكون في A inter B. mais X كاين في A إذا راه ممكن يكون في لا ريونيون ديال A و B. مي X كاين في A ريونيون B. فوالا، حيت شنو هي X كاين في A B هي او موا يكون في واحد فيهم او موا، بما ان X انا عندي في A دونك X راه كاين في لا ريونيون ديالو. دونك اشنو كنلاحظ لقيت واحد X كاين في كاين في لا ريونيون وما كاينش في الانترسيكسيون. دونك راه جامي غيتساويو ليا هاد A B la réunion entre A et B et l'intersection entre A et B. حيت امتى كتكون عندي واحد E كتساوي F؟ حيت
كيل كو سوا اكس كاين في او، اي عنصر لقيتو كاين في او، الوغ هاد اكس هذا فين خصني نلقاه في اف. وكيل كو سوا اكس كاين في اف، الوغ راه اكس خصني نلقاه في او. هادشي ملي كيتساويو ليا هاد جوج ديال لي زيليمون. حنا شنو لقيت انا؟ لقيت هنا عندي واحد ليليمون، يعني il existe واحد ليليمون كاين في ا غينيون بي، ولكن ما كاينش في لاخر في الانترسيكسيون ديالهم. دونك راه جامي غيتساويو، حيت كاين واحد لقيت واحد ليليمون كاين في واحد وكاين في ان انصومبل ما كاين في لونصومبل لاخر. دونك فوالا، يعني ا différent B, ce qui implique que l'intersection entre A et B est égale à la réunion entre A, différent à la réunion entre A et B. Dans la question 2, يعني quel que soit A, B, C, يعني sous-ensemble يعني l'ensemble des parties de E. Donc, يعني l'intersection entre A et B est égale à l'intersection entre A et C, et la réunion entre A et B est égale à la réunion A et C. Et ce qui implique que B est égal à C, on va raisonner par contraposé. يعني exigeant لينا في la question باش نريزونيو par contraposé. Donc par contraposé, il faut montrer quoi? Il faut montrer que B يعني le nom ديال هذه B différent A C, ce qui implique que A inter B différent à A inter C, ou donc le nom de A c'est O, A réunion B différent à A réunion C. Voilà, خصني ننطلق ندير ديبار من B ديفيرونسي نسيبوزي هادي راه إلي فري، وخصني نوصل على هادشي هذا. يعني on a supposons que B différent à C. يعني puisque B différent à C, alors يعني بحال كيما درت في لا كيسيون الاولى il existe un élément اللي هو x غنلقاه في B وما غاديش نلقاه في C. دونك هاد x فين غيكون في B وما غيكونش في لونسومبل C. بويسك هاد x يعني كاين في B موان نحيد منها C، عندي دوكا راه ممكن نطيح فيه يكون عندي في A، حيت عندي هنا إلا حطو 3 ديال لي زونسومبل A B et C، وانا خديتو غير مكاينش في C. دونك انا متاكد منه مكاينش في C، ولكن ما عارفش راه يقدر يكون في A. دونك عندي دوكا اما غيكون في A ولا ما غيكونش في A. هاد لو x هذا اما غيكون في A ولا ما كاينش في A. دونك premier cas si x n'appartient pas à A. Voilà. اشنو عندي x كاين في B و x ما كاينش في C، و C x ما كاينش في A. عندي هنا x كاين في B و x يعني سي x ما كاينش في A. دونك بيان الوغ x غيكون ليا في A B، غيكون ليا في B غينيون A، B غينيون A اللي هي A غينيون B. فوالا، حيت كاين في واحد فيهم. دونك بما ان x كاين في B واخا ما كاينش في A، ولكن راه كاين في لا غينيون ديالو. مي هاد x هذا قلنا لقيتو كاين في A غينيون B. نجي لهنا عندي x كاين في A، x ما كاينش في A et x ما كاينش في C. alors x ما كاينش في A وما كاينش في C، alors c'est forcément jamais غيكون ليا في الانترسيكسيون ديالهم ou bien في لا غينيون ديالهم. دونك x ما عمرو غيكون في لا غينيون entre A et C، حيت باش يكون في لا غينيون او موان خصو يكون في واحد فيهم. بما ان ما كاين حتى شي واحد دونك ما يكونش في لا غينيون ديالهم. فوالا اشنو لقيت.
لقيت بلي واحد ليليمون il existe واحد ليليمون كاين في لا غينيون بين ا و بي وما كاينش في لا غينيون بين ا و سي. اذا هادو ما عمرهم غيتساواو حيت لقيت واحد ليليمون ما كاينش في واحد فيهم. دو ا غينيون بي سي فورسيمون ديفيرون ا غينيون سي. فوالا دابا انا بينت هادي. دونك اشنو بينت بلي بي ديفيرون سي امبليك بلي ا غينيون بي est égal à ديفيرون ا غينيون سي. فهاد خديت بيان سور هاد لوكا اللي هي اكس ما كايناش في ا حيت في الاول اش سيبوزيت بي كاين بي ديفيرون سي. الوغ راه قلنا بما ان بي ديفيرون سي غنلقى واحد ليليمون هو نلقى واحد اكس كاين في بي وما كاينش في سي. هادي معروفه فهمنا عليها. قلنا اكس كاين في بي وما كاينش في سي. بما ان داك اكس راه كاين في بي وما كاينش في سي ولكن راه ممكن يكون في ا ممكن ما يكونش في ا حيت ا داخله معاهم حتى هي كاينه اونصومبل كاينه ممكن يطيح فيها وممكن ما يطيحش فيها. اللي مأكد منه هو انه ما كاينش في سي كاريمون. دونك راه ممكن ما يكونش جامي في ا. فاش ما قلنا ما يكونش في ا اشنو لقيت بلي ا غينيون بي ديفيرون ا غينيون سي. دابا سي اكس دابا سي اكس كاين في ا. سي اكس كاين في ا وديجا عندي انا اكس فين كاين هنا اكس كاين في بي اكس ما كاينش في سي. دونك اكس كاين في ا و اكس كاين في بي. دونك راه اكس كاين في الانترسيكسيون ديالهم ا انتر بي. مي اكس كاين في بي او بيان اكس كاين في ا وما كاينش في سي. اي هاد اكس هذا بويس كاين في ا وما كاينش في سي اذا جامي غيكون في الانترسيكسيون ديال بين ا و سي. حيت باش يكون في الانترسيكسيون خصو يكون في ا وكاين في سي. بويس كاين غير في واحد فيهم يعني راه جامي يكون في الانترسيكسيون ديالو. دونك اشنو لقيت هنا بلي هاد واحد ليليمون اللي هو اكس كاين في الانترسيكسيون ا بي وما كاينش في الانترسيكسيون ديال ا سي او ما. دونك يعني بما ان لقيت ان اليمون ما كاينش في واحد في هاد الجوج ديال لي لونسومبل دونك ou bien tout A inter P totalement différent à A inter C. Voilà, وغنكونو montrينا يعني باللي B différent C ce qui implique que A inter P différent à A inter C ou A réunion P différent à A réunion C. Voilà, Inch'Allah, on se retrouve في des autres exercices et bonne chance.